انا واحد من الناس ماشي بمبدأ زي ما بتاخد حقك اديني حقي. كنت بعمل حلقة على اليوتيوب كده وطلبت اكل عشان اقدمه من البيت، وطلعت ان التجربة سيئة جدا جدا جدا، وكان في حاجات غريبة كده، فبرضه قلت ما اظلمش المحل، فاروح له مرة والتانية واروح له فرع والتاني، عشان ناس كتيرة جدا بتطلع لما بنقول الاكل فيه حاجة بيقول لك ليه ما رحتش تاني، ورحت في وقت تاني. ففعلا احنا رحنا مكان تاني ورحنا في وقت تاني مرة والتانية. يلا بينا بقى نخش على التجربة من البيت اللي هي كانت اول تجربة، وبناء عليه قلت اروح اجرب الفروع في اوقات مختلفة عشان ما اظلمش الفرع، وبرضه عشان ما بقاش جيت عليهم. وفعلا انا حاسس ان هي فعلا فروع وفروع. وبعد كده بقى الاكل زي ما انتم شايفين، الفش عليها طبق كده من بره، انا مستغرب الطبق اللي بره دي ايه، اكن الفشه فيها قشر، ايه ده بقى انا مش عارف بصراحه. اللحمه مستويه، يعني حاسس ان اللي كان بيسويها بكوبايه شاي وقعد بقى لغايه لما اتحرقت، وبعد كده العب. والكبده كانت مالحه بطريقه محدش يتصورها، والناس هتاكل. والفرع دوت بقى بالتحديد كده فرع عرابي، وده اقدم فرع عندهم واول فرع واحسن فرع بصراحه، انا بحب اكل من عنده. ابتديت كده بسم الله الرحمن الرحيم، طلب كبده كانت عالميه جدا وتسويتها تحفه التحفه. لا كانت تجربه مميزه، والمطعم كان ممتاز جدا. بس اقول لكم ان الحواوشي عند سيد كبده بامانه مميز جدا، والخلطه من جوه بتاعت الحواوشي جميله جدا، وكانت التجربه جميله. رحنا بقى في يوم تاني في وقت تاني وطلبنا برضو نفس الاوردر اللي انا اصلا طلبته من البيت، كبده ورغيف ممبار ورغيف مشكل ورغيف حواوشي. بس المره دي قلت اجرب الحواوشي بالسجق، قلت بقى الممبار زي ما هو، قلت ادوق تاني الكبده جامده قوي. ونخش بقى على الحواوشي، والمره دي بقى طلبته بالسجق، وكانت طعمه جميل جدا بالسجق. لا عالمي عالمي عالمي.